لك اجوا فاتت لجوا يا زلمة. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. قصيفة جامع سعد، قصيفة جامع سعد تنقصف. لك حسن، لك حسن. بس بعدوا عن المبنى. تعال هون يا برو يا شباب. ابو محمد، شباب خلوا لي منطقة الجامع شوي، منطقة الجامع. صورت المادني، مادنة سعد، جامع سعد المادني. اي مادنة جامع سعد، مادنة جامع سعد تم استهدافها، تم استهدافها بأكثر من ثلاث قذائف، ثلاث قذائف هاون، ثلاث قذائف هاون، استهداف مسجد سعد بن ابي وقاص في مدينة ادلب. الله اكبر، الله اكبر على كل منطقة وتجبر. الله اكبر، الله اكبر ولله الحمد. اللهم نصرك يا الله. هلا عم بيحاولوا يضربوا الماضي، لان هلا في اللي مخبرين هون عندنا برجع بيصوروها اذا بعثناها على الجزيرة. لك محاولة عم يستهدفوا المادني ولم يتم استهدافها، يستهدفون البناء اللي خلف اللي خلف. بدي اخذ هذا هذا هذا. شوف الثاني شو عم تطلع. بناء مأهول بالسكان والاهالي تستغيث في داخل المنزل الذي قصف. انقاذهم ولا نستطيع انقاذهم. الله اكبر عليك يا بشار، الله اكبر عليك يا بشار. لا حول ولا قوة الا بالله.